ولا بد زاد من اختصار الوقت. لابد من اعادته افضل من مكان، المحافظة عليه بطبيعة الحال، وافضل من مكان معناها بالنسبة للمدارج. المدارج شطر الكراسي ما ثماش. باش تتعاود كلها سيد الرئيس. يلزمها تتعاود بسرعة، نحن في سباق ضد الزمن. اجاله 900 يوم، يعني تقريبا 30 شهر. احنا مع المقاول مسترعين لانه نهار 10 يتسلم كل شيء، يتم تسكر هذا الكل سيد الرئيس باش نحافظوا على المسلك الصحي اللي هو عنده قيمة حضارية وسيادتك زرته وقتها والناس الكل فرحوا بها باش ما يتمسش. ونحميوا الناس هنا زاد السيد الرئيس. هو حتى الطريقة اللي تعملت به، الطريقة خاطر البلغار هما اللي قاموا به وقت الهندسة، وخذا حتى القرار وقت اللي خذاه بورقيبة بلغاريا قدمت العرض الافضل واكثر من العرض الافضل، وان قالت مستعدة في ذلك الوقت وأن تشري القوارص من تونس. فكان رد رئيس بورقيبة أنه تمشي لبلغاريا، وحتى من الناحية الأمنية معناها يعتبر أفضل معناها بالنسبة في حصول شغب ولا معناها الساعة جزء من تاريخ تونس. معناها حتى كي نخزر للمرمى نتذكر جزء من تاريخ تونس. اظن في وقت مثلا الهدف اللي مركاه الله يرحمه محمد علي عقيد في ديسمبر 77، اي كانت معنا تونس كلها اهتزت، معنا عندنا التاريخ جزء من تاريخ تونس، وللاسف يحبوا يضربوا تاريخ تونس ويضربوا كل المنشآت بتاع تونس.